عتيقه. نعم. كيفاش راكي مع صحتك؟ سمعت انه بعد رمضان مرضتي شوية. شوية كنت عيانه شوية ومازالني عيانه، بصح الحمد لله انا نحب خدمتي، نحب المهنة ديالي. قلت لك انايا بال placard ونجي. بصح عتيقه قالوا لنا غلبك رمضان، ما بيكش المرض. لا لا ولا غير طاحت في رمضان، طاحت. ربي يشافيك. طاحت mais زعما تصومي عتيقه؟ يا خا بعدا ولا يا خا. صح يغلبها بيونه ولا لا لا ولا ما يغلبني، انا نموت على رمضان، نحب رمضان بزاف. تحب تاكل، تحب تاكل. لا والله غير راحت لي l'appétit. مش عارفه وقيل رمضان خاف منك عطاك الصبر. صح بيونه كاينه حاجة. ولا غير راحت لي l'appétit. صح كاينه حاجة قبل ما نروحوا الموضوع تاع العشرة. احنا في كورونا هذه ما عملناش بيونه، كاع رانا شغل نيون بيوضه، شغل نيون ما فيهاش شغل تجي تريسيتي نشعلوا. بصح عتيقه راهي ما شاء الله. راحت للبحر ولا؟ زعما صمتي. لا لا قال لك راحتي للبحر. اي برونزيا، برونزات. اي برونزيا. كنت تروح للبحر ولا كيفاه؟ لا لا كنت ماشي vacances، كنت dans un cure، كنت في la cure. صح la cure. كنت في la cure. دينا la cure ديالك كاع رانا مرض برونزي وهكذاك. لا.